نعم مولاي تراب، عسل الورد يخامر ريقك آناء الليل، وثوبك عن ذرين من الماس يشف، وصمتك لئلاه اهتز كما يهتزان، احد من الشفرة طبعي ورقيق ماء، اوسخ طين ينبت فلا ان لقي الحطب، واطيب طين لا ينبت حين لهذا الطين يساء. تجري الغربة فيا، فهل تسمح سيدتي ان ساب الى جانبها؟ ليس علي سوى حزن الليل رداء. الشارع موبوء بمراقبة المخلوقات المسكونة بالوحشة مثلي، دوريات الاقصاء تجوب الوطن الممتد من الدم الى الدم. دوريات الاقصاء تجوب الوطن الممتد من الدم الى الدم، ما يفتح مخلوق فمه حتى يقصى فمه. اخر ما وصل العلم العربي له، وتفننت الصحف الرقطاء تقبض من كل جهات النفط، وتكتب ما برميل النفط يشاء. ماذا ينفع اي شراع، ماذا ينفع اي شراع، البحر تلوث والبر تلوث والميناء. ما زلت على طاولة الامس ولست اعي الا ثملي بالعالم، فالبعض بغير دم العالم لا يسكر. منذ سنين هذه طاولتي، يقرأني من يرغب حسب ثقافته في العشق، ومن يخطئ لا اساء. واغادر اسحب في وجع قدمي المتعبتين، واستطلأ بالسكر الشارع. تعرفني الجدران وشارات عبور الطرقات، وافتح ازرار قديصي للريح توجهني الانواء. من هذا الغائر في زاوية الشارع عيناه كجلد الطاعون؟ انت اما زلت تراقبني؟ من هذا الغائر في زاوية الشارع عيناه كجرد الطاعون؟ أنت أما زلت تراقبني؟ مسكين تسعل من كل مكان وتراقبني. راقب يا سيد راقب. هل أنزل سحاب التاريخ لتعرف صدق مواطني؟ راقب يا سيد راقب. هل أنزل سحاب التاريخ لتعرف صدق مواطنتي؟ لكن البرد شنيع وشعالك لا ينفك، وأطلقت الصفارات وأطفئت الأضواء. العرب الأعراب من البحر إلى البحر بخير، وسجون ممتعة. إسرائيل ترش علينا ماء الورد وأنت تراقبني. إسرائيل ترش علينا ماء الورد وأنت تراقبني. مبسوط لا شك. أنا والله كذلك. اكتب ما شئت بما شئت لمن شئت، ولكن وجهك للحائط ارجوك.
ليس لشيء تشكيلة وجهك لا تعجبني. ليس لشيء تشكيلة وجهك لا تعجبني. عفوك، لا أقصد جرحك في شيء، هل ظل هنالك ما يجرح، ولكن خطأ في خطأ وجهك. يا رب لماذا الأخطار؟ أنت مصر يا سيد أن تزعجني. هل أذيتك؟ هل جرحت مرتبك الشهرية؟ إذا كنت بهذا التقرير توفر خبزا لعيالك سوف يشبون حراما. إذا كنت بهذا التقرير توفر خبزا لعيالك سوف يشبون حراما. أو كنت تريد شراء حذاء بدلا مما أنت تهرأت، فأنت وتقريرك والراتب يا دوب حذاء. بؤساء الحانة ناموا، سامحني انصرف الآن، فؤادي مملوء بالخمر وبالحزن، وبي شوق أتمرغ كالمهر البري برمل بلادي، أستنشق رائحة البطيخ. سامحني إن كنت أسأت فما قصدي والله، ولكن نطق القلب. وأعشق أن ألقاك غدا في الحانة إنسانا تقدر يا سيد إن أنت تشاء. والآن أغادر والحانة كالعمر ترافقني، أتلذذ بالمطر الفضي وعمق فراغ الشارع، أحتك بأبواب الناس كقط فقد المأوى، وأصفر خشية أن يستيقظ في الأمس ويرتاب. مولاي لقد نام ملوك الأرض وغلقت الأبواب، وما زالت بعض مطاعم آخر ساعات الليل هنا وهناك، وفي حاوية الزبل وبين الأوساخ كتاب. أحن وأمد يدي يمد يديه إلي، ونبكي مما أهملنا الأحباب. أمد يدي يمد يديه إلي، ونبكي مما أهملنا الأحباب. أسمع طفلا يزغو، أسمع طفلا يزغو في المهد، وأسمعه يغفو. يا رب يشب له وطن، فأنا عشت بلا وطن في حاوية الغربة. سيدتي نرجع للعشق، جميع الشرفاء بهذه الأمة أغراب. شباكك ما زال بزخرفه الشامي يزقزق، إن مر حزين آخر ساعات الليل وقال مساء الخير، يقول له الشباك صباح الخير لقد طلع الفجر. وبغداد الآن تقوم من النوم بلا ثوب، تمسح بالطلع مفاتنها، تدخل عند الله وتخرج بالشمس وبالشاي البصري الموجع بالنعناع. شباكك سيدتي في الشام، وشباك يا بغداد، وبين الاثنين من التاريخ إلى المستقبل حب وعتاب. شباكك سيدتي في الشام، وشباك يا بغداد، وبين الاثنين من التاريخ الى المستقبل حب وعتاب. صادفني السيد ثانية، يا الله أليس ينام؟ صادفني السيد ثانية، يا الله أليس ينام؟ أمكتوب في الشام علي وفي بغداد؟
مكتوب في الشام علي وفي بغداد ولا يبدأ في كل المدن العربية يكتب فيها بعض حكومات الذل. ولم ألق سوى العودة للحانة ثانية فالوحدة قاتلة والقلب يباب. ووجدت السيد قد نسي التقرير على طاولة الخمر. مسحت حذائي بالتقرير. مسحت حذائي بالتقرير البائس فاحتج حذائي. مسحت حذائي بالتقرير البائس فاحتج حذائي. وسخه التقرير. وعودني اني اسمع نوم الطفل. دخيلك يا الله يشب له وطن. فانا عشت بلا وطن وتقيض لي بين النارين ترابا ارقد فيه قرير العين. نعم مولاي ترابه.